بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال ان شاء الله. كل سنة وحضراتكم طيبين. النهارده مع بعضنا النهارده في اليوم الكام؟ اليوم الثامن للفراخ الرزي والبيضة. شايفين بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. شايفين حلوة ازاي الفراخ الرز دي يا جماعة؟ انا جايباها رمضان. شايفين ما شاء الله عليها، طلعت الريش بتاعها اهو، ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك. هاتيلك حبه فراخ. اليومين دول الفراخ رخصت جدا جدا عشان طبعا الجو حر قوي، فالحاجات دي كلها رخصت. الكتاكيت رخصت، والبط والفراخ طبعا الكبيره طبعا كله رخص. تقدري حضرتك تجيبي اليومين دول فراخ رمضان، بط رمضان هيقعد معاكي من دلوقتي وعلى رمضان ان شاء الله يبقوا مستووا، بيبقوا زي العسل ان شاء الله. استووا بمعنى ايه يا ام يوسف؟ يعني اللحم بتاعهم خلاص ما شاء الله بقى حلو، ينفع للاكل. لسه بدري على رمضان، فمعاكي الرز ده هيقعد معاكي لرمضان ما شاء الله. الفرخه بتوصل 4 و5 كيلو بسم الله ما شاء الله، لا قوه الا بالله، بتبقى حاجه كده عسل، اللهم بارك. اما الفراخ البيضه دي ان شاء الله كان لنا عمر يا رب ان شاء الله ان شاء الله 45 يوم 40 يوم على ما يعني ربنا يرزقنا كده وتكبر وتحلو ان شاء الله، وتكون لحمها حلو واستوى كده. اجي ذابحه على طول منها، واجي حاطه في الفريزر طبعا ناكل منها طول الايام اللي جايه دي. خلاص حبايبي، عايزه اقول لحضراتكم اليومين دول الفراخ بقت برخص التراب، اللي هي الكتاكيت اسفه والله، والفراخ كمان. الفراخ سعرها وصل كام؟ 74 64 65 67 كده، يعني هي بتلعب في ما بتوصلش، ما وصلتش خالص لل70. ماشي حبايبي. انا كنت هنا جايبه كام كتكوت ابيض على كام واحد رزي. انا اصلا كنت جايه جبت الشهر اللي فات، بس كنت جايباه بسعره لسه ما كانش لسه رخص. فانا عايزه اقول لحضراتكم الكتكوت الابيض النهارده عامل 15 جنيه. انا كنت جايباه دوت الاسبوع اللي فات كان عامل 17 جنيه، فالنهارده سالت عليه لقيته عامل 15 جنيه. والرزي كان عامل 6 جنيه ونص. انا كنت جايباه ب 8 جنيه ونص. انا بقول لحضراتكم اللي انا كنت جايبه بيه واللي هو دلوقتي بقى عليه سعره عليه. شايفين اللهم بارك؟ شايفين الكتكوت عامل ازاي؟ انا كنت طبعا حطاهم في كرتونه، لان طبعا عندي العشه كبيره جدا، فمش هينفع يتحطوا في العشه واسيبهم واطلع كل شويه ومش عارفه ايه. انا كنت واخداهم جوه الكرتونه وقاعده بيهم معايا تحت، واخداهم معايا تحت صراحه. اصحى الصبح اكلهم واحط لهم شويه الميه واغير لهم الفرشه بتاعتهم. كنت بحط لهم طبعا قماشه، لا بحط نشاره ولا اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. فايه كنت حاطه لهم قماشه قديمه تحتهم، واصحى الصبح اغيرها واحط واحده غيرها، وهي التانيه اللي كانت تحتيهم باجي عاملاها ايه بقى، احطها في الشمس تتهوى وارجع احطها عادي تاني، مش هيجرى اي حاجه. خلاص حبايبي. وبعد كده بقى لقيت نفسي ان خلاص بسم الله ما شاء الله بداوا يكبروا شويه على الكرتونه، فقلت لا انا هحطهم في حته شويه واسعه سنه، علشان بسم الله ما شاء الله يعني تبارك الرحمن يكبروا بقى معايا. والدنيا لما توسع كل ما توسعي المكان كل ما الفرخه عندك اللهم بارك بيكبر ويبقى زي العسل. شايفين حبايبي؟ دي كانت حته هنا عندي اهي، حته جنب على السطح عندي، رحت جايبه لها حتتين خشب كده زي ما حضراتكم شايفين اهو، ورحت ايه محوطه عليهم. حتى شوف السقف بتاعي عامل ازاي اهي، برده حتتين خشب كده قدام، ورحت عامله لهم. شوف يعني مش المسافه مش كبيره، شايفين اهي. خلاص حبايبي. وايه واجي حاطه لهم بقى الاكل طبعا في الطبق، بس هم بقى ولاد لذينه بيقعدوا ينكشوا الفراخ الرز. علمت الفراخ البيضه النكش. الفراخ البيضه نزيهه ما بتاكلش من على الارض، بس لما علمتها النكش بقت تاكل اللي ينزل على الارض. خلاص حبايبي اهو شايفين. انا حاطه لهم هنا طبعا في السقايات بتاعتهم عباره عن ايه، الطواجن الفخار دي. شايفين بسم الله ما شاء الله. كل ما تخلص امسكها اغسلها واغسل الطوبه اللي جواها دي، واجي حاطه فيها ميه نظيفه تاني. خلاص اهو. وهنا بقى طبعا ده باب العشه الصغننه بتاعتي. جبت حتتين سيراميك كده مكسرين عندي، ورحت ساده بيهم عليهم عشان ايه ما يطلعوش او اي حاجه تخش لهم لا قدر الله يعني. واخر الليل طبعا باجي حاطه لهم حته خشبه طويله شويه، وبسيب لهم حته النفس دي عشان طبعا انتوا عارفين اليومين دول الجو حر. خلاص انا قلت بقى امشي كل كام يوم اوري لحضراتكم العمر الفراخ بقى وصل لقد ايه، لحد ان شاء الله عمر الذبح بامرك انت يا رب، نذبح مع بعض ونشوف مع بعض الفراخ اللهم بارك عملت ازاي. خلاص. بط رمضان ان شاء الله هوريه لكم، بس والله بجد كل يوم اطلع عشان اصور انسى التليفون تحت، اكسل انزل تاني واقول خلاص خليها بكره. بس ان شاء الله نكون لنا عمر هوريكم البط اللي عندي بتاع رمضان. انا شايلاه رمضان طبعا، هو لسه صغنطوط لسه، انا مش جايباه كبيره، هو طالع عندي بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. البطايه طبعا مطلعها عندي، فانا ايه بسم الله ما شاء الله يعني سايباهم لان هم ايه بط بلدي. البط البلدي بيكبر بعد يعني عشان تاكلي لحم حلو وطعمه عسل
ولحم كده، لحم مسكر. لازم اللحم بتاعه يستوي ويقعد على الاقل خالص 8 اشهر. ده عشان تاكلي لحم بلدي، بط بلدي على ابوه، بط بلدي الاصلي. خلاص حبايبي، اللي هو في ناس كتير قوي بتقول عليه سوداني. اما لو انت عايزه بقى تاكلي بط عادي، في بط تاني اسمه مولر، وبط بعين حمراء اللي هو المولر ده بيقولوا عليه بغال. كل حاجه ان شاء الله نصورها مع بعض، وربنا ييسر برضو اجيب لكم البط المولر والبغال ده واوريه لكم. هو انتوا سامعين اكيد البط الصغنن بيصوت اهو، مش عارفه عايز ايه، شكله عايز يطلع بس مش هطلعه خلاص. ان شاء الله صوروا معاكم الفيديو اللي جاي ان شاء الله نكلينا عمر، واوريكم البط بتاعي شكله ايه وبياكل ايه وما خليكيش تتجبري في اكله. يعني ما تتجبريش كل يوم لازم تجيبي له علف من بره والكلام ده، لا. الصغيرين دول لازم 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 تحطي الاكل قدامهم كده مباشره، واوعي تعيني الاكل. انا الدكتوره قالت لي اللي بيبعت لي الفراخ كتاكيت يعني دي، قالت لي لا انت ممكن تحطي شويه صغيرين وتعيني من قدامهم يعني جوعيهم. لا، لقيت ان هم مش بيكبروا، لقيتهم هم مش عايزين يكبروا. انا دخلتهم على ايه، على محلول جفاف، ما حطيتش اي حاجه تاني غير ان انا بحط ايه شويه الميه عادي جدا في السقايات زي ما شايفين كده اهو. شايفين بيشربوا ما فيهوش اي حاجه اهو. لسه ما حطيتش خميره، ان شاء الله هبدا احط خميره ان كان لنا عمر يا رب ان شاء الله، ممكن من بكره بعده كده. خلاص حبايبي اهو. والعلف يبقى قدامهم ليل ونهار اهو. شايفين بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. الكتكوت حلو كده، الله اكبر، ومنعنش وعسل، اللهم بارك كده. شايفين جماله اهو. الجو برد اليومين دول، بعد ساعات بالليل بيبرد، طول النهار بيبقى الجو حر نار. ربنا يحفظنا يا رب ويكفر شر جهنم، اللهم امين. لكن انا طبعا يعني الحته دي طراوه وبيبقى فيها هوا حلو ما شاء الله يعني. لكن بالليل طبعا بحط لهم حته الباب الخشب اللي قلت لحضراتكم عليهم، علشان ايه، الساعه بيجي عند الفجر كده وبتنزل ساعه وبتقرص كده يعني، فايه الكتكوت ما ينفعش يتعرض للبرد قوي ولا الحر قوي. خلاص حبايبي اهو. انا قلت لكم كل الحاجات اللي تتقال بقولها لك. خلاص لو نسيت حاجه برضو هقولها لك برضو ان شاء الله، كل حاجه بقولها لك اهو، عشان لو ناويه تجيبي شويه كتاكيت اوعي تكسلي وتقولي ما عنديش مكان. والله العظيم اخترعي المكان بكرتونه زي ما قلت لك. انا طبعا عندي المكان والحمد لله يا رب ولله الحمد، بس طبعا الجو هنا ما يسمحش ان كنت اجيب احط كميه الكتاكيت دي في العشه الكبيره قوي دي، فمش مش هيجي، هيفضلوا يجروا يمين وشمال وبعد كده مش هيكبروا ولا ياكلوا اصلا. لكن انا هنا حضنت عليهم في الحته الصغننه دي. شايفين حتى شايفين ادي هم قاعدين عليها الرز دي شايفين اهي، دي قوالب طوبه اهي برضو حضنت بيها عشان اسند بيها حته الخشبه اللي قدامكم دي. بصي اخترعي كده علشان توفري لبيتك. اللي عايزه توفر وتدبر وتعيش حياتها حلوه، بصي الشطره بتغزل اللي برجله حمار زي ما بنقول كده في امثالنا الشعبيه الجميله. الشطره بتعمل البدع علشان تخلي بيتها مش محتاج حاجه وتوفر وتدبر لحياتها. ولو عايزه تجيبي يا ستي زي ما كل اليوتيوب منتشر عليه الكلام الجميل ده، لو عايزه تجيبي كل شهر دهب، والنبي ما في حاجه اسمها كل شهر دهب. مين هتروح تجيب كل شهر ده من مصروف البيت اللي يعلم بيهم الا ربنا يهديهم على حالهم ويبطلوا كلمه كل شهر دهب. طب وريني جبتي كده كل شهر دهب منين يا ست الكل؟ ما تضحكوش على الناس وعقول الناس، ربنا يصلح حالنا وحالكم يا رب اللهم امين. عشان التمرد الستات هتبدا تتمرد على الرجاله وتقول لهم انا بشوف على اليوتيوب كل الست ما تهدى بقى يا ابن الحلال الله يهديك كفايه وش نهار ابيض. تبدا تقول لجوزها انا بشوف الستات كلها على اليوتيوب بيجيبوا كل شهر دهب، انا عايزه بالله عليكم ارحموا ازواجكم. انا من هنا بنادي وبقول ارحموا ازواجكم يا رب. كل ست بتشوف في الفيديو بتاعي النهارده ترحم عشان ربنا يرحمها. ما تشوفيش ان الكلام اللي بيضحكوا بيه على الناس اليومين دول في اليوتيوب وتقول لك انا بجيب كل شهر دهب، وتروحي يعني تتعبي جوزك وتقولي له انا عايزه زي اللي بيقولوا بيجيبوا. انت عايزه يا ست تجيبي دهب بس مش كل شهر، هاتي دهب، هاتيلك حته خاتم بس حوشي، دبري امورك كده وظبطي حياتك وبامرك انت يا رب هيبقى عندك الخاتم والاثنين والثلاثه. بس بنصيحه ستات خليكي ست شاطره ومميزه كده ودبري ووفري اللي يتوفر معاكي. يعني احنا جايبين شويه فراخ اهم، هنعمل ايه؟ هنربيهم، والاكل اللي هيفوض اللي بدل ما يترمي هناكله لهم، حبه العيش اللي هيبقوا موجودين بدل ما نرميهم هناكله لهم. فبالتالي ايه، انت هتوفري حق مثلا 3 4 5 فرخات 10 فرخات هتمسكيهم تذبحيهم بعد ما ربنا ييسرلك الامر ويحلوا. اذبحيهم يا ست الناس كلهم على بعض وتيجي مرصاهم كده في الفريزر. بصي اعمليهم على عدد الوجبات بتاعتكم، ومش لازم تعملي منابات كبيره، خليكي ايه في خير الامور اوسطها زي الرسول عليه الصلاه والسلام ما قال. ودبري حياتك
والمصروف اللي انت بتاخديه هتاخديه بدل ما تحطيه في البيت او تجيبي حاجه. شوفي انت ذبحتي كام فرخه وحاولي تسعريهم او تتمنيهم في مخك او تسالي على السعر وتاخدي ده من ده، وتيجي يا ست الناس تيجي عامله لك حصاله حلوه كده، او اعملي جمعيه مع نفسك وحطي فيها، هتلاقي نفسك ربنا جبرك وكرمك من اوسع الابواب، واللي نفسك فيه كله ان شاء الله هتجيبيه. خلاص يا ست الناس، ما تحوليش جوزك الهم، ولو نفسك في حاجه هاتيها، عيل من عيالك نفسه في حاجه يجيبها، محتاجه تجيبي ملايه جديده، بصي جزمه جديده، شبشب، شنطه، ايا كان هتجيبيه لما توفري من كل اللي احنا بنتكلم فيه. انسي قصه الستات اللي طالعه لنا في الموضه اليومين دول، اللي كل شهر نجيب ذهب، كل شهر اجيب سبيكه ذهب. عايزه اقول لحضراتكم الذهب رخص وكل حاجه، بس مش لدرجه ان احنا كل شهر نروح نجيب خاتم ذهب. اتقوا الله علشان خاطر ربنا يجعل لكم مخرج من الدنيا دي. انا حبيت بس اقول الرساله الصغننه دي، لان انا بجد انا كل القنوات حرفيا بتتكلم في موضوع كل شهر ذهب. انا بوفر ممكن اجيب ذهب، بس امتى؟ لما اوفر. يا ستي ممكن اعمل مع نفسي كده جمعيه سنه مع نفسي 5-6 شهور، لو انا باخد مصروف كبير اعرف اشيل منه. لكن بالله عليكم ارحموا، علشان في ستات كتير متمرده. ربنا يجعلنا ما يكونش منهم يا رب، ما تجعلناش منهم ابدا يا رب، لنا ولا انتم، اللهم امين. قولوا امين وصلوا على سيدنا النبي وحطوا لي لايك حلو من ايديكم. لو لسه ما اشتركتيش يا ست الكل اشتركي، عشان الكتاكيت القمر دي شايفين فرحانين ازاي، اللهم بارك. واشتركي معانا في القناه كده عشان قناتنا تكبر بيكم وليكم. كل سنه وانتم طيبين، مع الف سلامه.